مرحبا. طاح لي السكر في الطياره. واو، كنسمع شي نهار غنسافر بحال هكا؟ واش انا غنخرج من المغرب؟ اهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا vlog جديد ma chaîne YouTube ديزا دايري. اييه، راني je suis toujours la même personne، بدلتي السمية ديال la chaîne ديالي. مرحبا بكم مرة واحدة اخرى. Merci beaucoup déjà، اول حاجة قبل ما نبداو، ميرسي على les likes، les commentaires، les vues. Déjà les vidéos بداو كيطلعوا، donc ça me fait vraiment plaisir. ناس واحد اخرين كيتزادوا، قربنا نوصلوا ل 1000 abonnés. ما عرفتش واش غنكون حطيت هاد la vidéo غنكون وصلنا ل 1000 abonnés او لا، mais it's mean a lot for me. Mais يوتيوب انا عمري ما كنت واخداه au sérieux، ولا عمري ما قلت نهار غادي ندير يوتيوب بهاد الطريقة هذه. كنت ديما كنشوف يوتيوب يمكن نحط فيه بودكاست ولا شي حاجة واحدة اخرى، mais دابا لقيت راسي انني I'm sharing my life معاكم. ايوا، وهذه شي حاجة اللي كتفرحني، و j'aime bien quand كتشوفوا les vidéos كتحسوا بهم انهم authentiques. كنحاول نبارطاجيهم معكم كيف ما راهم هادوك. Donc ال vlog راكم شفتيو العنوان ديالو في la vidéo، ماشي للمغرب هما. Alors شنو اليوم؟ On est le mardi 4. ماشي للمغرب بلا خبر حتى شي واحد، يعني دارنا ما فخبارهمش. غادي نمشي حتى غنوقف عليهم. En tous les cas، chaque fois كنت كنرجع فيها للمغرب حتى كيلقاوني واقفة كندق بالدار. انا c'est comme ça، j'aime bien leur faire la surprise ديال اللي لقاوني كاينه، ça me fait quelque chose، وحتى هما كيفرحوا بها اكثر. Et voilà، donc عندي le vol دابا شويه، انا باقا كاينه هنا في الدار، شوية وغادي نخرج. À chaque fois كنكون ماشية للمغرب كتضحكني واحد القضيه، surtout avec le décalage horaire اللي كاين دابا. دابا انا عندي le vol à 16h40 وغنوصل للمغرب à 16h50. كنقول لراجلي ياه، le vol عندي فيه 10 دقائق. سمحوا لي على هاد الحموضه، ولكن هادشي تيدخل لي دماغي à chaque fois. C'est rigolo، فهمتي؟ Le fait de voir هادوك les heures هكا وحده حدا الاخرى، c'est un truc qui me fait rire انا en tous les cas. Donc voilà، غادي نديكم معايا. دابا شوية غادي نخرج، غادي كنساين راجلي يجي مورايا باش يوصلني l'aéroport. Normalement كنت غادي نمشي في le train، قال لي لا نوصلك. OK، يلا let's go، نديكم معايا. Je sais pas comment الطريق ça va se passer، le vol، داكشي. الا لقيت كيفاش ندير نصور لكم la réaction ديال فاش ندخل وهذا للدار. ما عرفتش، je sais pas واش غادي نلقى كيفاش ندير ولا لا. Et en tous les cas، دابا انا كنحاول نثبت الدار انه فهمتي انا راني كاينه هنا، واخا هما راه ما عندهم حتى شي شك، ولكن à chaque fois كنبقى نثبتهم. كاين كيخصني نبقى، فهمتي، نبارطاجي. دابا كنت كنهضر مع اختي قمر، donc غنجاوبها، donc c'est OK، صافي. باش كنثبتهم غادي نصيفط ال message لماما. صباح الخير وداكشي. ماما صباح الخير، ça va؟ لاباس؟ بخير؟ كي صبحتي؟ كي بقيتي؟ كنيزه، بابا، يوكي؟ البارح ما عرفتي، ما بقيتش عاقلة كيفاش ما جاوبتكش. المهم بقيتي خايده وكنت عيانه وداك الشيء. المهم j'espère تكوني مزيان، امورك هانيه. صافي، باش نثبتوهم. دابا كلشي راه تثبت، انا راني هنايا في اسبانيا. En plus درت فيديو غنوريها لكم، يلا بارطاجيتها دابا في تيك توك. بحق انستغرام j'ai rien partagé. هاي يلا درت هادي. الا كنتو مازال ما شفتوهاش دخلوا شوفوا هاد la vidéo هادي بالضبط. غدوزو معايا هاد le voyage. Je sais pas شنو غادي ندير في المغرب، زعما je n'ai pas un programme. انا هابطة باش نمشي للطبيب et bien sûr pour voir ma famille، mais زعما principalement c'est pour نمشي للطبيب ديال ودني باش نسرح ودني، parce que ici ça coûte presque 2500 dirhams، في المغرب ça coûte 600 dirhams. Donc انا je me suis dit هاد الفلوس زايدين فيا، je prends un billet aller، نهبط للمغرب، نمشي للطبيب ونشوف دارنا، وال billet de retour داك الساعات فوق ما لقيت un retour avec un prix intéressant، je vais le prendre. هادشي اللي كاين. Voilà، خليكم معايا. كتبوا لي en commentaire كيف جاتني هاد الجمعه. Je sais que كتبان جبهتي كبيره، ولكن راه كاين الموس ديال الصهد et ما قدرتش نخلي شعري مطلوق، en plus le vol et tout، donc جمعتو بحال هكا. Et نهار على نهار وليت كنقتنع بوجهي بحال هكا. Je pense que ملي غنضعف اكثر غادي نقتنع بوجهي اكثر بهاد الشدة هادي. المهم دابا انا جالسة هنايا، جالسة كنعاين سميتو، واو جبهتي كبيرة كي زوينه، اش غندير لها؟ قلت لكم جالسة كنعاين الوقيته باش ندخل. للداخل باش نطبعو داكشي. مازال الحال عليا parce que جيت شوية بكري، وقلت ن partager معكم واحد الحاجة parce que فكرت فيها هي واحد une semaine وقلتها لراجلي، قلت له جات شي حاجة زوينه، قلت نتوما نقدر ن partager ها معكم، ما ربما ت motiver شي وحده فيكم ولا ت inspirer كم ولا شي حاجه. Alors هي دابا aujourd'hui j'ai 31 ans، OK، donc quand j'avais داك 18 19 كنت ديك الساعات بديت كنتفرج في يوتيوب. صافي، يوتيوب داك الساعات راه كاين، الناس كانوا كيديروا les vlogs et tout. كنت 18 حتى ل 20 21، ب 20 عام صافي كانوا les vlogs ولاو vraiment partout، كلشي كيدير les vlogs، surtout الناس ديال الميريكان. وكنت كنشوفو انت البنات باقيين صغار، des jeunes et tout، ديما مسافرين مسافرين مسافرين، ديما راكبين في الطياره. وانا ديك الساعة كنت عمري ما ركبت في الطياره، عمري ما خرجت من المغرب. كنت كنبقى نشوف داكشي وتنبقى نقول يا سعداتهم تيسافروا بزاف. هادشي تنقول لكم بالعقل ديال البنت باقا صغيره. Aujourd'hui c'est impossible كنقول شي واحد سعدات واحد عنده هاد القضيه، parce que وليت كنعرف شنو معنات القناعة وشنو معنات ان كل حاجة كتجي في وقتها. C'était pas le cas داك الساعات parce que j'étais plus jeune. Donc كنت كنبقى نشوفهم وتنقول واو واو واو، واش انا شي نهار غنسافر بحال هكا؟ واش انا شي نهار نخرج من المغرب نسافر et tout ونشوف انا بلايص واحد اخرين؟ وانا كيعجبني السفر، واخا ما كنتش كنسافر بزاف، يعني كنا صغار ما كناش كنسافروا بزاف. البلايص اللي كنمشيو لهم باينين، كنمشيو للشمال، فاس، تطوان، جديده، رباط، كازا quelques fois داك الساعات، باش داكشي باين، مراكش، باين باين بلايص اللي غنمشيو ليهم. المهم، واحد النهار كانت هذيك الساعات نور ستارز ولات كتمشي بزاف ما بين دبي و بين ميريكان دبي بزاف، ولات كتسافر بزاف. وهي تقول هكا، قالتها في واحد ال vlog، قالت شوفوا comment ça va me marquer: انا عييت، حياتي ولات كاملة في الطياره. جيت انا قلت في خاطري، قلت ايه ما كتحمدش الله، زعما واحد اخر يتمنى غير يركب في ديك الطياره، انت اللي كتقولي حياتك ولات كاملة في الطياره. قلت انا، قالت هكا حيت مازال صغيره، قلت انا ما كرهتش تولي حياتي كاملة في الطياره، زعما ماشية جايه. Et aujourd'hui c'est le cas. Aujourd'hui c'est le cas. الحمد لله، لأن je suis ممتنة لهاد le côté هذا، ممتنة لبزاف الحوايج في حياتي، ولكن هذه وحدة من الحوايج، أنه ربي كتب لي أنني نسافر، نمشي نشوف بزاف البلايص. مازال بلايص اخرين، كاين ناس صغار مني مشاو بلايص ما اكثر، ولكن انا كنشوف ديما راسي انا دابا الحمد لله en quelques années j'ai pu voyager، découvrir دول، بلدان، ثقافات مختلفة، ومازال ان شاء الله. Des fois je sais pas واش vous manifestez هذيك القضية ولا ما عرفتش، je sais pas comment ça se passe. هاد كنظن vous manifestez واحد الحاجة، غير هو pour manifester y a des choses à mettre en tête. Par exemple انا اول مره، كيفاش اول مرة غادي نسافر؟ اول مرة غادي نسافر c'était en 2021، غادي نمشي la Turquie. ولكن قبل ما نمشي la Turquie انا ما كان عندي حتى شي فكرة انه واحد النهار غادي نسافر، mais c'était pas programmé. Par contre j'avais mon passeport. هادي نعقل عليها وديما تنقولها حتى لبعض الناس اللي قرابين ليا، تنقول لهم علاش ما عندكمش passeport؟ علاش ما معاودينش passeport مسالي ما معاودينوش؟ علاش la carte nationale ديالكم ما مقاداش؟ يعني نتوما كنتو ساكنين في شي بلاصة وما بدلتيوهاش. يقولوا لي صافي، اش غنديرو ب passeport؟ كي شتي السفر دابا كاين. تنقول لهم mais ما كتعرفوش quand est-ce que l'univers تيجيب لكم واحد le cadeau اللي هو je sais pas. كيبقى يقول لي لا ايوا صافي، انت ال passeport في 4 ايام يوجد. Oui، في 4 ايام يوجد، ولكن علاش انا غنعاين داك 4 ايام؟ ولا وقعت شي حاجة وتعكست شي حاجه؟ Non، je dois l'avoir. يعني دابا الا كنتو كتفرجوا فيا عندكم la carte nationale ما معاوداش، سيروا عاودوها. Permis ما عندكمش، دوزو permis. واخا ما تكونش عندك حتى درهم باش تكري طوموبيل، ماشي باش تشريها، سير دوز permis ديالك. الا عندك passeport ديالك ما عندكش صوب، الا عندك دايز عليه الوقت، سير عاودو. واخا دابا ما يكونش عندك درهم حتى باش تركب في الطوبيس، سير صوب ال passeport ديالك، خليه عندك. You never know، والله ما كتعرفوا فوقاش الحاجة كتجيكم وباي طريقه كتجيكم. شحال من مرة كاين شي حوايج، واحد الرزق، داك القضية اللي كتامنوا بالرزق، الرزق ديالك تيجيك، ايه خصك تخدم عليه وتضرب عليه تماره، ولكن شحال مرة كاين شي انواع ديال الرزق اللي ربي تيحطهم لك في يد شي حد اخر، وهذاك la personne هي كتسخر، كتجي كتقول لك هاك. وفاش لقيتي نجي انا نقول لك هاك، انا ربي مسخرني ليك، ماشي نلقاك انت ما واجدش ليا. Non، ديما كون واجد. كنت ما كنعرفش نهضر باللغات، نتعلم ليهم، نتعلم، نعرف غير البيابه، غير ال basique، وما تعرف اليوم غدا نمشي شي بلاصة باش نهضر مع دوك الناس. كاين شي حوايج هكا في الحياة نكون دايراهم وموجداهم، ولكن بلا ما نحطهم يوليو عندي، كنقول لك شي حاجة une pression. لا، ما تكونش عندك une pression انك خاصك دير، خاصك. Non، بالعكس، تاخذها بالناحيه الايجابيه، انه انا عندي passeport ديالي موجداه، ورقاتي كاينين au cas où، ما كتعرفش، ونخدم عليها ونسعى عليها ونوض ونخدم ونسعى. Il faut bosser، العمل، انا هادي كنامن بها، il faut bosser باي طريقه كانت، تخدم تخدم و le cœur، القلب ديالك، ملي تيكون قلبك صافي وكتبغي الخير للناس pour de vrai، pour de vrai. انا هادي ملي كنا صغار بابا كان كيقول لنا: فرش وليدات الناس تلقى اللي يفرش لك وليداتك، وفرش وليدات الناس تلقى اللي يفرش لك انت ووليداتك. ديال بصح، تمنى الخير للناس، دير الخير، ما كتعرفش comment l'univers، الله، حسب اللي حسبتيها كيرجع لك داكشي، ما كتعرفش كيفاش ولا فوقاش. Donc le secret انا pour moi pour réussir، c'est une combinaison. La croyance numéro un، il faut avoir la certitude que، pas forcément نقولكش la certitude que مثلا غادي نشري الطوموبيل، non، انا ما كنبغيش نحط داكشي هكا محدود. لا، la certitude que انا غادي نكون حسن، que غادي نعيش حسن، غادي نكون حسن في صحتي، غنكون حسن في خدمتي، في عائلتي، في فلوسي، whatever انا بغيت نكون حسن. كيجيني بحال حددت، بحال كان limité عليا. بحال دابا مثلا انا كنقول انا بغيت هاد الكاس القهوه، انا مامنه ان هاد الكاس القهوة غادي نجيبو. OK، انا الافق ديالي محدود، وما تعرف ان ربي يكون مكتب ليا ماشي كاس القهوة قداك، انا ربي مكتب ليا واحد البرميل عامر بالقهوه. نكون انا حددت ليه، قلت له لا، بغيت انا هاد الكاس القهوه. So شنو درت؟ بحال j'ai limité mes chances d'avoir plus. Donc le fait d'être un peu vague في الدعوة ديالك des fois c'est bien. بحال دابا هادشي، كاين تيقول لك يا ربي انا بغيت غير شي دار تكون فيها 60 70 متر، يا ربي نتستر فيها انا وليداتي. علاش كتحدد ليه؟ علاش كت préciser؟ Ne précise pas. قول يا ربي سهل ليا في واحد المسكن اللي يأويني انا ووليداتي، واللي تشوفني كنستاهلو، وندير نخدم عليه. Bien sûr، ماشي نبقى جالس كنطلب وداكشي غيطيح عليا من السما. الا مثلا انت باغي، je sais pas، باغي واحد حتى n'importe اي حاجه، باغي مثلا يزيدك فلوس في الخدمه، ما تقولش يا ربي انا بغيت يزيدوني هي شي 1000 درهم، وعرفتي تزاد لي 1000 درهم بغيت نولي مزيان. Mais non، ne précise pas. قول يا ربي تزاد ليا في ال salaire ديالي الرزق اللي يكفيني ويغنيني ويبعدني انني نكون محتاج. C'est incroyable، فكروا فيها بحال هكا، c'est incroyable de الدعوه، تعرف الواحد يعرف كيفاش يدعي الدعوة ديالو. Voilà، c'était واحد le petit partage. كتبوا لي en commentaire هادشي كي جاكم. شي نهار غادي ندير معكم شي بودكاست يكون طويل ونهضر لكم في هاد الافكار. عندي بزاف الافكار، صحابي كلهم تيقولوا خاصك ديري بودكاست تهضري على هادشي، parce que ما عرفتش، elles trouvent، parce que كانوا بنات، elles trouvent que عندي افكار زوينة ولا كنعرف نهضر. المهم، pourquoi pas، كتبوا لي en commentaire pourquoi pas شي نهار نديرو شي بودكاست هكذا freestyle، يعني ن partager معكم l'idée sans que تكون هكذا مكتوبه، نهضر كيف ما داكشي انا غيجيني في بالي، حيت c'est comme ça que ça se passe avec mes copines. ما كنكونش موجده un discours، راهي كنهضروا حتى كنلقاو راسنا وصلنا لواحد la conclusion. So صافي، دابا انا هادي 3 د العشيه، يعني مازال 3:30، نوض نمشي باش نطبع عند البوليس وصافي ونعينو الطياره. Et donc je vous reprends tout à l'heure. Last call for journey to gate. دزت البوليس، ردو داكشي plus fluide الصراحه، دزت rapidement. مشيت، الصراحة عجبتني، انا كنزيد نولف بها وهي كتزيد تعجبني. ما عرفتش كتسمعوني مزيان ولا لا، mais depuis que ودني تشدو ال volume ديال الصوت ديالي ولا قليل بزاف. غو عدت. لا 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 لا، اش غنقول لكم. C'était le plus long vol court. حيت هي la distance, elle est très courte. Normalement, c'est 55 minutes, 50 minutes. الطيارة دارت 2 heures de retard. 2 heures de retard. 2 heures. سخفت. عييت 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 comme pas possible. هادي دابا 19 heures ديال المغرب. يلا وصلت هادي même pas 20 minutes parce que دغيا دغيا دزت. Normalement, j'étais censée نوصل مع 5:20 المغرب. لكم ان تتصوروا حالتي التي انا فيها. جاب الله جاب الله الطوموبيله كاينه هنايا في ال parking, donc ما غادي نتسنى حد، ما ناخذ inDrive ما والو. Déjà, ça, c'est bien. هو المهم دابا direction دار les parents pour leur faire la surprise. فاش تكونوا كتشوفوا هذا ال vlog، شتي قلبتكم، كنجاوبكم، شاداكم، متبعه معاكم، قولبتكم تقوليبه 5 5. عاوتاني قولبتكم، ديما كنقولبهم الصراحه. Je suis KO, je suis KO. وطاح لي السكر في الطياره. وشنو هو الواعره؟ شنو هي الواعره؟ C'est que تليفوني كان déchargé، هذه اول حاجه. واخا كان مشارجي، زعما ça va me servir à rien du tout. هذاك الشيء اللي كان عندي الاورو ساليتو كامل. بقيت كنقلب في ال sac وانا ما واخداش le repas parce que هذا Air Arabia كتقدر تشري le repas ولا لا. انا ما نشريش parce que c'est dégueulasse. ايوا المهم كيعطوك واحد الساندويتش ناشف كتخلصو ب 250 درهم. Bref، بقيت كنقلب في ال sac، نقلب نقلب نقلب، لقيت عندي 50 درهم مغربيه ولقيت عندي شحال 2 euros 50 هكا monnaie. لا، 1 euro 50. وارخص حاجه كاينه تماك في الطياره هو des Snickers و Twix دايرين 2 euros. انا شحال عندي؟ 1 euro 50. كنقول يا ربي. Je sais que TPE ما خدامش parce que قبالتي قالوا للناس لا، ما كاينش TPE، كاين espèces. Je pense اصلا ما كيتخلصوش في الطياره بال TPE، كنظن logiquement, je pense que non. المهم حيت واحد السيده قبل سولاتهم قالوا لها لا، espèces. كنقول يا ربي يا ربي تقول لي اه كيتخلصوا بالدرهم. وقلت الا قالت لي لا، ما كيتخلصوش بالدرهم، غنقول لها اختي شوفي، من الاخر طيح السكر، عندي 1 euro 50، عطيني 50 سنتيم الله يخلف عليك. زعما وجهي غنقصحو وغنقولها لها. قلت لها كتخلصوا بالدرهم؟ قالت لي اه. قلت لها تقيني راني طايح لي السكر. المهم جابت لي Snickers. يا ربي، Snickers داير 3 اورو وانا كانت عندي 2 اورو 50. جابت لي Snickers. Normalement صرفنا راه خصني نعطيها واحد 38 درهم بحال هكاك، ولكن صدقات بنت الناس رجعت لي 2 الاورو. ايوا داك 2 الاورو شنو درت بها انا؟ بقيت كنقول غادي نزيد عليها داك 1 اورو 50 اللي déjà عندي ونشري بها شي حاجه واحده اخرى، ساعه شدو. ايوا صافي، المهم دابا وصلت، دابا غنمشي للدار. هادشي اللي كاين. Je sais pas si je vais vous reprendre tout à l'heure ولا غدا ولا. المهم نتوما معايا في هاد le vlog, le voyage au Maroc, on va voir comment ça va se passer. يلا، je vous fais de gros bisous. Mouah. Hello, hello. On est le deuxième jour du vlog. فيا النعاس، كنهضر معكم فيا النعاس. Alors, je vous explique. كنتو كتشوفوا شفتو quelques parties بشي حاجة. Je vous explique شنو فيها هذاك الحاجة اللي كنتو كتشوفوا شنو هي. Je suis venue chez une amie avant tout, c'est mon amie ou aussi nutritionniste, NutriShape. نخلي لكم la page Instagram ديالها هنايا. كنهضر تالفة parce que باقي فيا النعاس. Donc j'ai profité من هاد les 4 5 jours اللي انا كاينه هنايا في المغرب، قلت ندير فيهم شي حاجه. Je suis venue chez elle aujourd'hui، شافت معايا عاوتاني le programme alimentaire ديالي، درنا داك ال InBody. المهم je vais vous laisser quelques vidéos en même temps. باش تشوفوهم. Et après عطاتني un programme accéléré، بحال العشية من القراية كنديرو programme accéléré ديال السوتيان ديال السوايع، c'est la même chose pour aider un peu la perte du poids et aussi le renforcement musculaire. عطاتني plein de conseils على l'alimentation. كيجيب لنا الله كنديرو داكشي مقاد، ولكن عمرنا ما كنديروه مقاد comme un professionnel، c'est normal. Donc عاودنا شفنا le plan alimentaire، ce qu'il faut faire، ce qu'il faut pas faire، ce qu'il faut manger، pas manger، l'activité physique، combien de fois شنو ندير، etc. Quoi d'autre؟ Et après عطاتني un programme ديال les machines. Donc اول حاجة بديت بها نوريكم هو ال Madero. درت لي une petite séance de Madero de 15 minutes et après زدنا لهاد la machine هادي. Donc هاد la machine، c'est l'IMOS. غنخليلكم aussi des vidéos باش تشوفوا comment ça marche. Après مشينا درنا autre chose. Donc نلبس حوايجي parce que دابا ساليت، نلبس حوايجي ونديكم les autres salles باش هما تشوفوا فيهم شنو درت. من بعد خدمنا بهاد la machine هادي، سميتها Sculpt. هادي كتخدم لكم les muscles ديالكم، تدير لكم un renforcement musculaire بلا ما كتديروا شي حاجه. Donc كتنعسوا هنايا et après vous كتبرونشاو مع la machine et كتبقاو ماشيين وكتزيدوا في ال degré ديالها نتوما والجهد ديالكم، et كتخدم لكم les muscles en profondeur. Sinon انا بالنسبة لي احسن حاجة تقدروا ديروها، واخا ما يكونش عندكم un programme de perte de poids ولا je sais pas، ما عندكم نتوما مزيان، vous avez la taille de malade، tout ce que vous voulez، هاد la machine هادي، le drainage lymphatique، que ce soit manuel ولا avec la machine pressothérapie. Donc هادي كتخشاو قلب منها و avec cette machine كتبقاو هاد la combinaison هادي كتبقى تزيركم وترخي، تزيركم وترخي. C'est une sensation de malade. شو كتشوفوني مع الخيال، هبطت لتحت باش نهضر لكم. هادي vraiment الا عرفتي ولو غير مرة في الشهر تقدروا ديروها، elle est incroyable. كتعطي واحد le relâchement، واحد la sensation ديال الراحة incroyable. Je suis de retour، ايوا je suis de retour. ايوا نعاودها لكم كل خراف هادي فلوغات وانا تنقول لكم لا اسمعوني، لا اسمعوا شيئا، صوتي غير موجود. C'est incroyable، ما كتعرفوا القيمة ديال شي نعمه حتى ما كتبقاش عندكم. الا كنتي دابا كتفرج في هذا ال vlog وكتسمع، حمد الله، كتشوف، حمد الله، كتمشى، حمد الله، كتذوق، حمد الله، parce que انا j'ai perdu حاسه السمع لمدة شهر، كنت غنحماق، vraiment كنت غنحماق. دابا كنهضر راني غنطير بالفرحه، لحقاش شهر ما سمعتش صوتي، صوتي ما كنسمعوش، هادشي ما كنتش كنسمعو. واو، عرفتي فاش المهم مشيت عند الطبيب غسل ليا ودني، عرفتي كتحل، واو، كنسمع شعري. راني وصلت لواحد ال niveau ما كنتش كنسمع فيه حتى شعري. اه ويلي، عرفتي راني نسيت شي حوايج، لا c'est incroyable، نسيت شي حوايج انهم كيتسمعوا، بحال دابا هي دابا ديال الشعر. What the fuck، نسيت انني في العادة كنت كنسمع شعري، يعني ملي كنقيسو كنسمع les racines. ناري جدتني البكيه، putain. Non، ما غنبكيوش، c'est الدموع ديال الفرحة vraiment، ماشي. الحمد لله، vraiment الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. واو، vraiment الحمد لله. صوت لي ودني واول حاجة سمعتها هي صوتي وقلت what، صوتك زوينة ديتا. انا كان شحال ما كيعجبنيش صوتي، كيجيني صوتي خايب مزعج، ولكن دابا غنبدا نحماق على الصوت ديالي parce que صوتي vraiment زوين. منين ما سمعتوش هاد المدة هادي كاملة عاد عرفت القيمة ديالو. ما عرفتش كنشرح لكم هادشي، ولكن واحد الاحساس رائع، vraiment واحد الاحساس زوين انك كترجع لك شي حاجة مشات. عرفتي هادي ما كنتش كنسمعها، وصلت لواحد المستوى اني ما كنتش كنسمع les mouvements ديالي، يعني هادي هكا ما كنتش كنسمعها، كنت كنسمع والو. So I'm back، I'm back. وغنكملوا هذا ال vlog على النظافه، على اصوات جميله. Bon، je vous donne un peu le programme. هادشي كنت جاية ولا نكون chill هنايا في كازا، ساعة ملي جيت وانا rush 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 rush، جرا جرا جرا. Donc دابا غادي ندخل للدار نشوف اختي قمر parce que مازال ما شفتهاش، ولدها عليلو. إيه، غدا ان شاء الله نمشي لفاس، غنمشي انا والوالد نطلعوا لفاس نمشيو نشوفو عمي الله يشافيه. Donc logiquement on va faire aller-retour نهار واحد، نمشيو غدا ونرجعو غدا. الجمعة j'ai une autre séance avec la nutritionniste، غادي نمشي ندير عاوتاني les machines وديك الشيء. Et السبت aussi j'ai une autre séance. Et logiquement je prends الطيارة نهار الثلاث normalement. خصني نشوف ma cousine أميمة، خصني نشوف مريم صاحبتي، خصني نطلع عندها المحمدية، خصني نشوف لمياء فاش ترجع من طنجة. So I have بزاف د الحوايج خصني نديرهم. ايوا المهم نتوما معايا في هذا ال vlog حتى نرجعوا ان شاء الله لاسبانيا على خير وبخير، ونحطوا لكم هادشي اللي كاين. هادي سميتو كلاسيك. يعني ماشي هذا داخل في هذا. ديو okay، هذا كاين في عين الدياب بالنسبة للناس ديال الدار البيضاء. معايا صديقاتي، صديقات الطفوله. okay ميمي، باش ميمي ملي كتكون كتفرج في هاد la vidéo هادي تعرف راسك كنهضر عليها. ومن بعد غادي تجي تخلط علينا ma cousine حتى هي ميمي وحده اخرى، هي ديك سميتها اميمة ودي سميتها مريم. Donc ميمي 1 ميمي 2. غادي نفطروا، donc كنشوفوا شنو غادي ناخذوا. Ils ont داكشي زوين، donc ال menu كيبان زوين. Après le goût حنا on va tester et on va voir. Donc نختاروا داكشي اللي كاين ونوريكم شنو غنكونوا خدينا. Moment de vérité، دابا غادي نتيستي هاد matcha mango. انا normalement كتجيش الماتشا، ولكن علاش خديتها ما فهمتش، بنادم ما عندوش العقل. المشكلة ديال 75 درهم ما عجبتنيش، غنبكي يا ربي ما نبكيش. انا نعطيها فرصة ونخلطها. لا يا ريت كون طلع ال mangue، طلعت الحنه. Bon je sais pas، يمكن الناس اللي كيعجبهم الماتشا يعجبهم le goût، mais pas moi. انا نعطيه فرصة ثانيه. Ouais، دابا oui، ok، fallait juste mélanger، mais quand même l'arrière-goût كاين ماتشا موجوده، زعما ماشي l'arrière-goût ما غاديش يطلع لك الماتشا. Non، matcha is here وبقوه. Rendez-vous عند nutritionniste. عاوتاني نسيت دابا. لا ما كنبقاوش، لا فهمتي هكا. ديري شي طا خاصك شي حاجه. اجي باني ولا ويلي ملي خايبة زمان انت قلت لي غير المتابعين ما يكونش. دابا هي دارت dégustation قبل، ولكن انا it's my first time ندوق جوهره. ولكن ما بغيتش تحكمي عليها حتى نديك خشي وكلي ليا حتى نديك ال cabestan ديال ال cabestan. ديال cabestan حسن. C'est la meilleure de toute ma vie. دابا انا ما كناكلش la crème pâtissière et j'ai l'impression que c'est de la crème pâtissière، ولكن هي سولتها قالت لي لا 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 نهائيا. غندوق غير وحده صغيره، بسم الله. ماشي واو. انت كتعجبك بزاف، je sais، ما زعما c'est pas ديال الكابيستو باش تقولي واو. ماشي un truc اللي غنتشهى، فهمتي؟ ديال الكابيستو، المهم هي تخشي لي هذا في وسط حلقي ولا الحمر كيبان. كي ديال الكابيستون is the best vraiment. انا كنبغي الحلاوه، بالحق هذه ما طبعتنيش. يمكن غير ديالهم هذه ما زويناش، ما le goût ديال اللوز. او fleur d'oranger. خلاص، صح. Cutie little darling, my heart is starting to beat a little faster. Oh, what a sweet disaster when you are near me. Can you even hear me? Cutie little darling, I'm hoping that you'll see. You can ask the moonbeams, they feature in my daydreams, telling all the songbirds and all the hummingbirds. Cutie little darling, my love is for you. Oh, the jukebox plays our song. We can't go wrong. الو، صباح النور، ça va؟ كي صبحتيو؟ هذا le dernier jour، لا ماشي dernier jour، le jour avant le dernier jour. انا باقا خلاتها لمياء، باقا ميو. Je suis toujours fatiguée، يلا فايقه il y a quasiment 1h30, mais j'ai toujours la voix cassée. دابا انا جيت عند Nutri Shape اللي شفتوها معايا داك النهار pour faire ma deuxième séance speed. Normalement, je devais faire اليوم ma trois, non, ma quatrième séance. Mais j'ai pas pu venir vendredi, j'ai pas pu venir samedi. Donc اليوم غادي ندير la deuxième séance et demain عندي le vol. Demain غنرجع ان شاء الله l'Espagne. والمهم j'ai essayé، يعني كنحاول ندير اللي عليا. اليوم عندي الرش ديال الجزره، j'ai plein de trucs à faire. خصني نسالي من عندها، خصني نلقى rendez-vous عند dermatologue، خاصني نمشي للبريد بريد بنك، خصني نمشي للدار نجمعها، خصني نمشي ندير بيديكور، خصني نشوف اختي. J'ai plein de trucs à faire et je sais pas comment je vais faire. اللي غياخد لي le plus de temps هو الدار، هو اني خصني نقاد الدار زعما قبل ما نسافر. و demain خلاص عندي le vol à 17h, donc je dois être à l'aéroport vers les coups de 14h، 14h30 وصافي. Donc غادي نطلعكم معايا، الا كانت شي حاجه interesting نصورها لكم، sinon نتلاقاو après. I'm back، I'm back، I'm back. قلت لكم غندخلكم معايا قلب la séance. بالحق استمتعت، vraiment استمتعت بزاف. غندير لكم mon feedback. Donc داك المره شفتو معايا la séance، دخلتكم معايا et tout. داك les machines كنت déjà دايره جوج منهم، mais ما عمري ما كنت كنتابه، صراحه لا، ما عمري ما كنت كنتابه. Je faisais pas attention est-ce qu'il y a un résultat ou pas. هما انتبهت vraiment. Alors زعما partage honnête et sincère، ماشي 100%، 1000%. Donc اول حاجه، انا جيت déjà فتره، جيت à 10 du matin، donc déjà فتره à 8h30، يعني ماشي مصارني خاويين. فاش كنت جيت في الصباح، vraiment كرشي منفوخه. انا ديما منفوخه، je suis gonflée، à part que y a une prise de poids، ديما داكشي منفوخه، يعني ça se voit que je suis gonflée. Donc بدات ليا ب le massage lymphatique manuel او سميتو هذاك كيسميوه ماديرو. Donc درنا le massage الاول، بحال قلتو كتحل القنوات الليمفاويه ديالكم. Et après درنا لديك la machine سميتها ايموس. ايموس واحد اللعيبه كتحط لكم بحال ventouse هكا كبيره، كتحطها على zone اللي بغيتو نتوما تخدموا. انا كنخدم دابا le ventre، وكتبقى تعطيكم هي فيها la lumière. Donc على ما كنفهم. Je sais pas si c'est vrai هادشي كنقول، ولكن كنظن فيها la radiofréquence et la هذيك سميتها la radiofréquence وسميت ديك الاخرى ما عرفت دابا. المهم غنكتب لكم هنايا شنو كدير exactement، حيت كتعطي اللون بالزرق وبالاحمر، mais اغلبية بالزرق، وكتبقى تعطيكم واحد la chaleur، كتبقاو تحسوا بداك la zone كتسخن، واحد السخونيه اللي relaxante، ماشي داك السخونيه كتحرقكم، c'est très relaxant. وهي كتبقى تخدم لكم هكا. دابا هي ملي كتخدم لكم، la sensation اللي غتحسوا بها sur la peau هي la chaleur. Par contre la sensation c'est à l'intérieur. كان هكا قلتها لها، قلت لها كنحس ان الشحمه كتهرس من الداخل. ما عرفتش كندير نوصل لكم la sensation، mais il faut essayer pour comprendre. كنحس ان الشحمه كتهرس من الداخل، ça c'est juste incroyable. Après la deuxième chose كندوزو ليها هي la deuxième machine Sculpt. هذيك Sculpt انا déjà كنت درتها من قبل، ولكن مرة واحدة اخرى عمري ما انتبهت l'effet اللي كتعطيني. Donc ملي كديروها كتحط لكم encore une fois داك هادوك اللعيبات فوق البلاصة اللي بغيتو تخدموا، وكيضربوا بحال الضو، يعني داك هي اللي كتسمع داك الصوت، هذاك الشيء بحال الضو، ما كيضربكمش الضو داك التقصاح، non، c'est بحال كتفيبري لكم le muscle، كتحسوا بال muscle كيتخدم de l'intérieur. وانا دابا كندير 100%، يعني في الاول كتقدروا تبداو ب 50، 60، 70، المهم على حسب الطاقة التحمليه ديال كل واحد، mais انا كنبدا ب 100. في الوقت كنبدا ب 80، كنبقى ماشي كنطلع. دابا وليت كندير directement 100 et c'est impeccable، فيها 30 minutes et après كنسالي avec une séance de drainage lymphatique في داك le truc اش كيتسمى pressothérapie. C'est la cerise sur le gâteau. عرفتي كتعطيكم واحد la sensation انكم كتفشوا، واحد la sensation ديال الراحة رائعة رائعة رائعه. Donc vraiment هاد الشيء انا ما كنديروش باش انني هو عليه هو اللي غيضعفني، ما كاينش حاجة اللي غتضعفني بغا انني نشد فمي وندير sport. هادشي كديروه pour maintenir، بحال دابا الناس اللي déjà عندهم la taille مقاده، c'est pour maintenir، pour aider ان le corps يخدم بطريقة احسن، فهمتي؟ يعني ماشي دير هاد الشيء وتشد ضرب ليا الطاجين وتقول لي ما كنضعفش. La prochaine fois قلت لها la prochaine fois فاش غادي نجي غادي نعبر بالسنتيم، parce que c'est pas possible comment mon ventre il a dégonflé visuellement، راه ça تيبان، et حتى la sensation. الناس اللي كيتنفخوا لهم مصارنهم غيفهموني de quoi je parle، كتحس بمصارنك غيتفرقعوا بهذا التعبير، ماشي المجازي، الحقيقي. منين كديروا هذا الشيء كامل كتحس بمصارنك بحال تفشوا. C'est incroyable، c'est incroyable، c'est incroyable. Donc voilà، je recommande ماشي à 100% mais à 1,000,000%. الواحد il a les moyens de se permettre ce genre de choses، زعما foncez، il faut pas hésiter. En plus Nouhaila est très gentille، nutritionniste à la base، elle est très gentille، كتعطيك داكشي من القلب، يعني كتمشي معاك بداك الشيء بالتفاصيل، يعني كتشرح لك مزيان، كتشوف داكشي اللي غيوالمك انت. Donc vraiment كان شي واحد باغي يدير يتبع avec nutritionniste ولا باغي يدير غير les machines، n'hésitez pas à venir عندها. هي كاينه في جنوب كاليفورني. راه غادي ديروا Nutri Shape، راني كنخلي لكم السمية هنايا وال numéro التليفون وكلشي. Vraiment c'est une adresse que je partage avec vous من اعماق القلب ديالي. نعملوا فيديو ولا غير؟ اعمل فيديو، اعمل اللي بغيتي. لا. صحة دوش يوكي، دوش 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 دوش، j'ai pris ta douche يوكي. هذا بابا. ما جاش باين. هذا la vidéo ديال اليوتيوب. يوتيوب. شوف تكون كتفرج فيها، تشوف راسك في التلفازة. ها هو دا يوكي، بالصحة la douche. خصنا نقولو ميرسي. شو سميت la clinique؟ كايناش. شو سميتها؟ Vétérinaire كاينه في بيرانزاران. هاي دي clinique internationale هنا، هي راه en face من هاد الجهة هادي، حدا دار الفاكهه. Elle est juste à côté. شو سميتها بابا؟ Clinique vétérinaire docteur اديب باسير. دكتور اديب باسير. يوكي تعمل la douche، تعمل la douche، انا غنتوحشك، انا غنتوحشك، غنتوحش يوكي يوكي يوكي. شوف شحال جا زوين. دابا كيعرف راسو راه جا زوين. راه سير عند باسيدو، سير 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 عند باسيدو سير. ها، لا لا. صافي. هو عايزين يمشي اللور.